Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Alors, اليوم غنشوفوا le module métier et formation. جانا بزاف ديال لي ميساج على هذا لو موديل، حيت الناس اللي دابا بداو لا فورماسيون قربوا يديروا فيه ليكزامان فان دو موديل، عندهم لي كونترول. قلنا اننا نعطيو لا بريوريتي الاولى كما قلت لكم في لي زوطر فيديو. قلت لكم تخليو لينا لي موديل اللي عندكم اللي بديتو مثلا في لي سونطر ديالكم، كل سونطر باش كيبدا، ولكن الميتي فورماسيون كيكون هو لو موديل الاول في جيستيون. الناس جيستيون اولا الكونطابيليتي اولا الكوميرس كيبداو لهم بميتي فورماسيون. في الميتي فورماسيون بحال كيكون عندنا واحد لا ديفينيسيون ديال لا فورماسيون، كنعرفوا شنو هي بي بي تي، شنو هو النظام اللي كتمشي عليه لو بي بي تي، شنو هما لي زيكزامان اللي كيكونوا مطالبين بلي ستاجير. الوغ بالنسبه لهذا لو موديل هذا كما كتشوفوا ميتي اي فورماسيون، عندنا دو بارتي. في لا بروميير بارتي غنهضروا على لا ميتي. الوغ في لا ميتي خاصنا نهضروا بروميير شوز هذاك لو ستاجير اللي غيقرا في جيستيون دي زونتربريز اولا في التكنيسيان كونطابل اولا لو تكنيسيان اون فينانس، اشنو مطالب بيه ابري لا فورماسيون كوم سافوار خاص يكون عنده. الوغ le stagiaire, il veut intervient sur le traitement comptable général. Alors واحد لو stagiaire عنده واحد لو ديبلوم في هاد لي فيليير هادو، خاصو يكون كيعرف يدير لو تريتمون كونطابل ديال لي زوبيراسيون، خاصو يعرف et encore à la fois les opérations comptables et de gestion. هنا كنهضروا على l'imputation analytique, budgétaire, date de paiement. هادو كونساكري الناس ديال جيستيون في الدوزيام اني يقراو لا كونطابيليتي اناليتيك ويقراو البيجي، والناس حتى ديال الكونطابل التكنيسيان كونطابل عندهم الكونطابيليتي اناليتيك، حتى هما مطالبين انهم يعرفوا هاد لي تريتمون هادو. اون دوزيام ليو خاصني نعرف ايطابليغ لي ديكلاراسيون فيسكال و سوسيال، يعني واحد لو ستاجير خاصو يعرف يدير لا ديكلاراسيون دو تي في ا لا سي ان اس اس، يعرف يكريي دي انديكاتور دو جيستيون. Parmi les indicateurs de gestion اللي خاصهم يعرفهم لو ستاجير هو كيفاش يطابلي واحد لو طابلو دو بور. طابلو دو بور حتى هو كاين في لو سويفي بيدجيتير. الوغ بالنسبه للتروازيام حاجه خاصها تكون عند لو ستاجير، خاصو يعرف يطابلي لي دياغنوستيك فينانسيير او ماركتين et entame des relations en interne avec les différents services de l'entreprise et en externe avec ses partenaires. alors هنا كنقولوا ان داك لو ستاجير خاصو يكون كيعرف يدير لو دياغنوستيك فينانسي. دياغنوستيك فينانسي هو لاناليز فينانسي. باغمي الحوايج اللي خاصو يعرف يدير انه يعرف يدير واحد البيلان فينانسي، يعرف يدير ليطا دو سون جيستيون، يعرف يدير واحد طابلو دو فينانسمون. هادو سو سون دي زيتا دو سينتيز تري امبورطون اللي خاص ستاجير يكون متمكن منهم على فان دو لا فورماسيون. الماركتين كنهضر على الناس جيستيون اللي كونساكري بالماركتين والناس ديال الكوميرس. بالنسبه للماركتين في البروميير اني غنقراو الماركتين اون غرو، غتقراو على الماركتين اوبيراسيونيل. بالنسبه للدوزيام اني غيكون عندكم الماركتين استراتيجيك. ماركتين استراتيجيك سي ان ماركتين plus spécialisé que marketing opérationnel. Alors en deuxième lieu كنعرفوا l'univers des techniques à mettre en œuvre. alors في الاول شفنا ان البروفيسيون شنو الحوايج اللي خاصهم يكون متمكن منهم ستاجير en termes de la formation. En termes de la formation aussi خاصو يكون عارف l'utilisation de l'outil bureautique. alors واحد الستاجير خدا لو ديبلوم ديالو خاصو يكون متمكن من لوتي بيروتيك، يعني الوورد الاكسل باوربوينت لاكسيس هادو كاملين خاصو يكون متمكن منهم. يعرف يدير التريتمون دو تكست، gestion de base de données, l'utilisation de logiciels de comptabilité, de paie, de gestion. alors كاين واحد لو موديل ديال logiciel كيكون عمساني في البروميير اني ديال جيستيون، خاصك تكون متمكن من هاد اللوجيسيال. كاينين حنا في لاشين ديالنا حاطين دي لوجيسيال تري امبورطون كونسيرنون لوجيسيال جي بي اس كونطا، سي تري انتريسون بور لي ستاجير. كاين نخلي لكم اللين ديالو تدخلوا تفرجوا فيه باش تعرفوا دي زانفورماسيون عليه. بالنسبه لي زوتي ماتيماتيك ستاتيستيك غتقراو ستاتيستيك وغتقراو المات فينانسيي، غيكون عندكم دي تكنيك ا ميتر اون اوفر. l'outil de logique appliqué à l'entreprise تعرفوا l'environnement de l'entreprise حتى هو فيها ان موديل
ديال l'environnement. Les outils de communication كاينين دو communication غتقراو communication français غتقراو communication en anglais. هادو حتى هما كنهضروا فيهم على la communication professionnelle كيفاش هذاك لو ستاجير في لو ميليو بروفيسيونيل كيفاش غيتعامل مع لي بارتنير ديال هذيك لا سوسيتي اللي غيخدم فيها. هادو كاملين هما دي تكنيك اللي خاصنا نكون متمكن منهم على فان ديال لا فورماسيون. الوغ بالنسبه لي زابتيتود ريكويز هنا غنهضروا على لو سافوار. الوغ سافوار هما لي كومبيتونس لي كاباسيتي لي كاليتي اللي خاص تكون عند لي ستاجير. الوغ parmi هاد لي سافوار خاص تكون كومبيتونس اون كونتابيليتي جينيرال. واحد لو ستاجير اللي عنده واحد الدبلوم اون جيستيون دي زونتربريز خاص يكون كابابل في لا كونتابيليتي جينيرال باسكو لا كونتابيليتي جينيرال سي لا باز ديال لا جيستيون بيان ديال لا كونتابيليتي او بيان الناس ديال الكونتابيليتي فينانس او لا الناس في الكوميرس خاصهم يكونوا متمكنين من الكونتابيليتي جينيرال. خاصها تكون عندي كومبيتونس اون فيسكاليتي دي زونتربريز. فيسكاليتي دي زونتربريز هي واحد لو موديول فريمون صعيب، ما نقولش لكم صعيب ولكن عنده واحد لو بوين بزاف. ابخي الا كملتو ان شاء الله في ليسونس غتعرفوا انه كاين دي ليسونس متخصصين في الكونتابيليتي والفيسكاليتي. الفيسكاليتي فيها بزاف ديال لي شابيتر، فيها بزاف ديال لامبورطونس. il doit être maîtrisé à la fin de la formation. بالنسبه للفيسكاليتي غتقراوها في الدوزيام اني. compétences en législation sociale applicable aux entreprises. هنا غنعرف لا ليجيسلاسيون، غنعرف لي لوا l'entreprise لي لوا اللي عندها، لي دروا ديال لامبلويور، لي دروا ديال هذاك انا كوم امبلويي كنعرف لي دروا ديالي. الوغ في هاد لو موديول كنعرفوا لا ليجيسلاسيون، كنعرفوا لا لوا. وهاد لو موديل حتى هو كيكون في الدوزيام اني. compétence en comptabilité analytique et budgétaire. كما قلت لكم لا كونتابيليتي اناليتيك خاصني نكون متمكن منها حيت حتى هي واحد لو موديل تري انتريسي. البيجي اوسي واحد لو موديل فريمون تري امبورطون خاصكم يعني تمكنوا منه على فان لا فورماسيون. خاصني نكون compétence en gestion commerciale des entreprises et technique marketing. هنا كنهضر على الماركتين. الماركتين حتى هو عنده واحد المكانه كبيره في لا جيستيون دي زونتربريز. علاش؟ حيت كنعرف بزاف لي شوز، كنعرف لي تيد مارشي، كنعرف لا كونسوماسيون، كنعرف لي بوزوان ديال لي كونسوماتور، كنعرف لي بوزوان ديال لي كونسوماتور. الوغ انا كوم سوسيتي ما يمكنش ليا نخدم بلا ماركتين. واحد لا سوسيتي اللي كيكون فيها ديبارتمون ماركتين هي واحد لونتربريز اللي فريمون كتكون عندها واحد الكفاءه مهنيه كما كنقول. خاصني نكون كومبيتونس اون كومونيكاسيون. الا ما كنتش عندي لا كومونيكاسيون ما يمكنش ليا نتادابطا مع داك لو جروب اللي غنخدم معاه، ما يمكنش ليا نتادابطا مع لي بارتنير ديال لا سوسيتي. alors la communication aussi elle est très important. Après on va voir le savoir faire. Alors le savoir faire dans le domaine de la comptabilité gestion. alors savoir faire شنو هو le savoir faire؟ savoir faire هو انه انا خاصهم يكونوا عندي دي كاباسيتي، خاصهم يكونوا عندي دي سافوار، يعني خاصني نكون متمكن من دي شوز نعرفهم يكونوا عندي في لو سافوار. dans le domaine de la comptabilité gestion خاصني نعرف l'enregistrement des opérations en comptabilité, en paye, les pointages, statistiques, les tableaux de bord. خاصني نعرف préparer, enregistrer les opérations de fin d'exercice. On établit les documents de synthèse. Les documents de synthèse عندنا 5 documents de synthèse. عندنا l'état de solde gestion, tableau de financement, عندنا le CPC, le bilan, l'éthique اللي هي l'état l'éthique هي parmi les états de synthèse. Elle prépare établit les payes et déclarations sociales. هنا كنهضروا على les travaux de paye. les travaux de paye كنت درت لا فيديو في لاشين، غتلقاو في لاشين غتلقاو les travaux de paye.
في لي ديكلاراسيون سوسيال مازال غنحط لكم لا فيديو ديال لونجسترمون كونطابل ديال البيلتان دو بي. سي تري انتريسون وكيتحط بزاف لي زيكزامان. كيعطيك التريتمون سالير، كتخدم التريتمون سالير كيقول لك اونغيستري باش يعرف انك كتعرف تيطابلي لي ديكلاراسيون. يعني ابارتيغ من هذاك لونجسترمون تقدر دير واحد لي بيلتان دو بي وتعرف دير ليطابليسمون ديالو. Il assure la gestion de la trésorerie, il établit les budgets. La gestion de trésorerie, اللي هي البيدجي، لو ستاجير خاصو يكون عارف كيفاش يطابلي هذاك لي بيدجي، البيدجي دي زونكيسمون دي ديكيسمون. هادشي هذا كامل عندكم في الدوزيام اني. دونك في لا فان دو فورماسيون خاص يكون عندي واحد لو باغاج. هاد لو باغاج كيتسمى عندنا سافوار فير. ابري اون فا فوار لو سافوار اتر. Le savoir-être, هما les qualités personnelles ديال le stagiaire. Alors le stagiaire خاصو يكون عنده des qualités personnelles اللي يكون ديفيرون بهم على الناس يعني على لي زوت stagiaires. Parmi les compétences اللي خاصهم يكونوا عند le stagiaire خاص تكون عندي الكومبيتونس دو ريزودر دي بروبليم. الوغ ملي نخدم في واحد لا سوسيتي ويكون عندنا واحد البروبليم خاصني تكون عندي لا كاليتي دو ريزودر هذاك لو بروبليم، نعرف كيفاش نحل هذاك لو بروبليم. خاص تكون عندي لا كاباسيتي دو جيستيون دو ستريس. مثلا انا عندي بزاف الخدمه وعندي ستريس وعندي بليزيور ديال لي كليون، عندي لي فورنيسور، خاصني نعرف نجير هذاك لو ستريس اللي انا فيه في هذيك لا سيتوياسيون. لا جيستيون دو طون، لو ستاجير خاصو يعرف لا جيستيون دو طون. في الخدمه كيكون عندك بزاف ديال لي ميسيون، الوغ باش تمكن من هاد لي ميسيون تعرف ليهم كاملين خاصك دير لا جيستيون دو طون. On a beaucoup de compétences, on a l'empathie, la communication, l'esprit d'équipe, la créativité. هادو parmi des compétences اللي كيتحطوا في السي في ملي كدير السي في ديالك. ابري غنخليو لكم عاوتاني في لاشين كومون كريي سي في بروفيسيونيل. هادشي هذا كامل خاصو يكون عندي دي كاليتي، يكونوا عندي دي كاليتي كوم سافوار اتر اللي كتمكنني نكون ديفيرون على لي زوط ستاجير ونلقى هذيك الفرصه ديال الشغل. يكون عندي واحد لو سافوار. alors في لا دوزيام بارتي concernant la formation. alors la formation اول حاجه نتعرفوا عليها شنو هي لو بي بي تي. الناس اللي كيدخلوا اول مره لو بي بي تي ما كيعرفش شنو هي لو بي بي تي، شنو هي l'abréviation ديال لو بي بي تي. alors l'abréviation de l'OPPT c'est l'Office de la formation professionnelle et de la promotion des travail. Et pour l'OPPT comme définition, c'est un organisme public marocain qui propose des formations courtes et pratiques. Mais quand on a des formations courtes et pratiques, par la suite, on va vous la différence entre des formations. Mais quelle est la formation? Il y a des formations pour l'OPPT. On prend en considération avec كما كنقولوا يعني داك البيرسون شنو عنده، اللي عنده الباك شنو كتوفر ليه لو بي بي تي، اللي عنده نيفو باك، اللي عنده سيزيام اني بريمير، اللي عنده تروازيام اني اون كوليج. شنو هما لي فورماسيون اللي عنده الحق يدير في لو بي بي تي، هادو غنشرحهم لكم باغ لا سويت. الوغ بالنسبه لو بي بي تي كيمكننا اننا ناخذ واحد لو ديبلوم اللي كانت انتغراو فيه في سوق الشغل، وكان il vous permet ناس جيستيون، ناس الكوميرس، الفينانس كيخرجوا دي كونكور وكيطلبوا لي ديبلوم ديال لو بي بي تي. الوغ ابري عندنا لي نيفو دو فورماسيون كما قلت لكم. كاين في لو بي بي تي الناس كيقدروا يدخلوا لها في السيزيام اني في الكوليج، يقدر يدخل ليها اللي عنده التروازيام اني في الكوليج، اللي عنده الباك. الوغ بالنسبه لي نيفو نورمالمون نيفو تكنيسيان سبيسياليزي هو النيفو البروميير نيفو، ولكن انا غنهضر لكم من نيفو سبيسياليزاسيون باش نشرح لكم واحد لو سيستيم داروا له في بي بي تي اللي هو سيستيم دو باسيريل. الوغ هاد لو سيستيم دو باسيريل مكن الناس اللي كيدخلوا لو بي بي تي بالنيفو ديال السيزيام اني دو بريمير. الناس اللي كتدخل بالسيزيام اني بريمير كتكون عندهم نيفو سبيسياليزاسيون.
الوغ ملي كننجح في نيفو سبيسياليزاسيون لو بي بي تي كتمكنني انني ندوز لنيفو دو كاليفيكاسيون ابارتيغ من هذاك لو ديبلوم اللي خديت بيه سبيسياليزاسيون. الوغ بالنسبه للنيفو دو كاليفيكاسيون هي واحد لا فورماسيون اللي كنقرا فيها عامين 24 mois accessible aux élèves de 3e année de collège et les stagiaires bénéficiant du système passerelle. يعني كما قلت لكم système passerelle هما الناس اللي كيستافدوا منه هما النيفو سبيسياليزاسيون. الوغ ملي كناخذ انا واحد لو ديبلوم سبيسياليزاسيون كيتمكن لي انني ندوز الكاليفيكاسيون وتقدر عاوتاني نقدر ندخل ليها نيشان الى عندي 3e année دي كوليج. الوغ بالنسبه للنيفو تكنيسيان، نيفو تكنيسيان هو واحد لو نيفو اللي كيدخلوا ليه الناس اللي عندهم نيفو باك والناس اللي عاوتاني عندهم واحد لو ديبلوم كاليفي. بالنسبه للو نيفو تكنيسيان سبيسياليزي هو نيفو اللي كيمكن الناس اللي عندهم الباك، كيدخلوا الناس اللي عندهم الباك والناس اللي عندهم ليسانس اي لي ستاجير اللي عندهم واحد لو نيفو تكنيسيان. الوغ هادو هما لي نيفو دو فورماسيون اللي كاينين في لو بي بي تي. بالنسبه لي سيكتور دو فورماسيون لو بي بي تي عندها بزاف ديال لي سيكتور دو فورماسيون. بالنسبه للناس جيستيون الكونطابيليتي الفينانس هما كاينين في سيكتور ادمينستراسيون جيستيون اي كوميرس. عندنا دوطخ سيكتور، عندنا سيكتور اغرو اليمونتير، سيكتور art graphique, secteur audiovisuel, secteur bâtiment et travaux publics le VTP, كاين عندنا secteur construction métallique, secteur cuir, secteur électronique électro technique, عندنا secteur fabrication mécanique, عندنا secteur froid hygiénie thermique, عندنا secteur nouvelles technologies de l'informatique et de la communication. Aussi on a le secteur plasturgie, secteur paramédical, secteur réparation des engins à moteur, secteur textile habillement, secteur hôtellerie et tourisme, secteur de transport et enfin on a le secteur offshoring. Alors كل واحد كيدخل لو سيكتور دو فورماسيون اللي كيرتاح فيه. الوغ الناس اللي كترتاح في جيستيون كتمشي لو سيكتور ادمينستراسيون جيستيون اي كوميرس. وكاين الناس اللي كترتاح في السيكتور باتيمون طرافو بيبليك كيدخل في هذا لو سيكتور. كاين الناس اللي عندهم واحد الميول الالكترونيك كيدخلوا الالكترونيك. هاد لي سيكتور كاملين فيهم زعما افاق، ولكن السيكتور لي بلوز امبورطون سي لو سيكتور ادمينستراسيون جيستيون اي كوميرس اللي كيمكن لي انني نكمل دي ليسانس بروفيسيونيل. ابري عندي واحد لانفورماسيون نقولها لكم انه من بعد نحط لكم دي فيديو كيفاش يمكن لكم تدوزو من واحد لو ديبلوم دو تكنيسيان سبيسياليزي تاسيديو ليسانس بروفيسيونيل، من ليسانس بروفيسيونيل دخلوا الماستر سبيسياليزي بيان الماستر ريشيرش. هادو كاملين فيهم فريمون نعطيكم في واحد لا فيديو واحد لا موتيفاسيون. دونك هادشي اللي كنقول لكم هو انكم خاصكم تجيبوا دي نوت دي بون نوت باش تكملوا في الليسانس ان شاء الله. الوغ بالنسبه لي مود دو فورماسيون اللي كاينين عندنا في ليستيا كاينه لا فورماسيون التيرني. الوغ لا فورماسيون التيرني هي واحد لا فورماسيون اللي فيها 50% دو فورماسيون au sein de l'établissement وكاينه 50% au sein de l'entreprise. الوغ بالنسبه للفورماسيون التيرني هي كنقرا 50% في ليستيا، 50% كنديرها ستاج في لونتربريز. بالنسبه للفورماسيون ريزيدونسيال هي واحد لا فورماسيون اللي عاديه، هي الفورماسيون اللي كيكون فيها لي كور تيوريك اي لي طرافو براتيك اللي هي حنا قريناها في جيستيون. الناس الكونطاسيون كيقراو دي فورماسيون ريزيدونسيال اي انسي دو سويت. بالنسبه لا فورماسيون كاليفيون، لا فورماسيون كاليفيون سي اون فورماسيون حتى هي فيها 2 موا كتمكننا اننا ناخذوا دي زانفورماسيون على بليزيور برانش. الوغ لا فورماسيون كاليفيون حتى هي واحد لا فورماسيون اللي مزيانه بزاف. الوغ لا فورماسيون باغ ابرونتيساج، لا فورماسيون باغ ابرونتيساج هي واحد لا فورماسيون اللي اون التيرنانس.
ولكن le mode de formation il est ouvert aux gens de 16 ans à 29 ans. يعني الناس اللي عندهم من 16 حتى ل 29 عام عندهم الحق في الفورماسيون باغ ابرونتيساج. وهذا l'apprentissage كتكون معاه des périodes de formation au sein des centres et au sein des entreprises. D'accord. Alors بالنسبة la formation par unité mobile, la formation par unité mobile هي واحد la formation aussi كاينة في l'offre PPT. Il est destiné au personnel désigné pour intervenir en cas d'incendie ou d'évacuation dans les établissements administratifs, industriels et hospitaliers. Alors la formation par unité mobile كتكون accessible les personnels اللي كيكونوا في دي سوسيتي اللي كيتعرضوا en cas d'incendie ou d'évacuation كيديروا هاد la formation par unité mobile. Alors la formation en cours du soir, les formations en cours du soir c'est une formation normale كيديروها حتى هي accessible للناس اللي عندهم كيمشي خدام في دي سوسيتي en parallèle كيبغي ياخد دي ديبلوم في دي زوطر فيليير. يقدر يكون عنده في لا كوميرس كيبغي لا جيستيون كيدير لا فورماسيون اون كور دي سوار وكيخلص كتكون بيي. الوغ بالنسبه لي ليست دي زابريفياسيون هادو سو سون دي زابريفياسيون اللي خاصني نعرف l'acronyme ديالهم. Alors بالنسبه لو PPT il disait l'office de la formation professionnelle et de la promotion du travail. بالنسبه للستا هي l'institut spécialisé de technologie appliquée. OFM هو l'examen de fin de module. ملي كنسالي الموديل ملي غتساليو الموديل ميتي فورماسيون بروف كيدير لكم واحد ليكزامان د فان موديل باش كيعرف هاد لو موديل هذا شحال يعطي فيه لهداك لو ستاجير. اون باراليل كيكون داير لكم دي كونترول. الوغ ما تستهنوش بلي كونترول الفان موديل سي تري انتريسون عنده واحد البورسونتاج في لا نوت كبير بزاف. الوغ ليكزامان د فان فورماسيون اللي عنده EFF هو ليكزامان à la fin de la formation en deuxième année كتمتحن في l'examen de fin formation اللي كيكونوا فيه تو ديال لي موديول اللي قريتي في لا فورماسيون كامل. الوغ بهذا غنكونوا كملنا الفيديو وكنتمنى انكم فهمتوا هادشي كامل اللي طرقنا ليه. واللي عنده شي كيسيون يخليها ليا في الكومونتير وما تنساوش تبارطاجيو مع صحابكم لا فيديو باش يستافدوا. و بون كوراج وان شاء الله نشوفكم في لا فيديو الجاي. وخليو لينا لي كومونتير وخليو لينا جيم وتابوناو في لاشين. اي ميرسي.